نشيط صوتي بيجي يوم الخميس شو رايك؟ مفيش اي حاجه حاسس باي خيال احنا اللي بنبعده عنه هو اللي خلق قدر فيه قدر كل اللي احنا عايزينه بعد خمس سنين ابويا بقاله 50 سنه 30 سنه شغال وتعبان عندي 35 سنه قدامي 35 سنه هو في المزار اللي فاضل عيش خانوا ليه؟ خانوا ليه الكلب؟ خانوا ليه وعمل فيهم كده ليه؟ احنا عايزين نسالوه عمل فيهم ليه كده؟ احنا ما نعرفوش اي حاجه احنا رحنا لقيناهم كده والناس متطوعين ووقعين ان احنا لقوه كده ما حصلتش بيروح ويجي الامن بره قالوا لي احنا دي احنا عم عادل جوه بيحمل عربيته بزرع وطلع بزرع طلع محمل زرعه بايده بايده الطاره هو وعيال وقت ما يتم بيدوم الشغل اللي لابسه قاب على راسها واللي رابطه جلابيتها بيدوم شغلهم وابويا بيدوم شغله وعربيته محمله خاف وخدوا على اخوانا وخاف وحضرتك بقالهم 30 سنه طب ايه اللي حصل قبل ايه اللي بدا عشان مش عارف احنا مش عارف احنا نسال السؤال دلوقتي احنا نقول انت عملت فينا احنا مش عارفين 30 سنه احنا احنا وعينا على ابويا وهو شغال معاه في جميع الدول ولا في المزارع عشره 30 سنه من خوف للمنجل للفواكه بتطلع شوفتها بتطلع بتتبدل كم سنه 30 سنه مزارع معاه